يلا يا احمد دول هتختار انا ولا في دور. ده ايه ده؟ ده ابر. ابر دي بتاعت ايه؟ بص يا حبيبي، دي للسخونيه ودي للبرد ودي للرشح. ايوه، اعمل بيهم ايه يعني؟ يلا مش انت تعبان عشان تاخدهم؟ مين اللي قالك اللي انا تعبان؟ انت مش بتقول عندك احتقان في الزور؟ طب عندي احتقان، ماله مال السخونيه والبرد والرشح؟ طب ما الاحتقان ده ما بيعمل سخونيه وبيعمل برد وبيعمل رشح، فانت لازم تاخد الحاجات دي. جايبه لك كمان بص برشام. ايه ده ايه ده ايه ده؟ انت خدت الفلوس ورحت صرفتيها على ابر وبرشام؟ ده عشان- مين اللي هتاخد الكلام ده كله؟ جايبهم من الصيدليه. جايباهم ليه من الصيدليه؟ ايوه، ما انا قلت للوقفه الصيدليه، قلت لها اصل صاحبتي، قلت لها جوزي تعبان وعنده رشح في الزور فادتني دول. هو انت بتمشي من دماغك؟ لا، ما انا سالت الوقفه في الصيدليه ادتني الحاجات دي. هو حد قالك ان انا تعبان؟ ايوه، مش انت بتقول عندك احتقان في الزور؟ يا ستي عندي احتقان، مش عندي سخونيه وبرد ورشح عملت لي فيلم بدون فيلم، ليه الكلام ده كله؟ لعلمك الاحتقان ده بدايه السخونيه وبدايه البرد. وبعدين؟ فانت لازم تاخد العلاج ده. انت عارف ليه؟ ليه بقى؟ عشان تفاجئ العدوى. ايه؟ تفاجئ العدوى. دي العدوى بتتفاجئ؟ ايوه، عشان تدخل جسمك تلاقيه متحصن. انا مش عايز اخد حاجه. لا انت بس انا عارفه ان انت خايف من الابر، وبعدين ده مش هتاخد، انت فاكر كله هتاخده مره واحده؟ لا، انت كل شويه هتاخد ابره، تمام؟ والبرشام ده كل واحده منهم، واحده بعد الفطار، واحده بعد الغداء، واحده بعد العشاء من كل شريط. انت عايزه تقتليني؟ لا مش هقتلك، بعد الشر عليك. امال ايه كل دوت؟ خلاص يا عم بلاش البرشام، احنا خلينا في الابر. نبداوا بقى بالمضاد حيوي. هو مين اللي قال لك دلوقتي؟ مين اللي كتب لك على الحاجات ديت؟ الوقفه الصيدليه. واقفه ازاي من غير ما تكشف عليا؟ هي انا قلت لها ان انت عندك كذا كذا، فادتني العلاج الحاله اللي انت فيها. يا دكتوره دي؟ لا، امال ايه؟ معاها اعداديه. معاها ايه يا اختي؟ معاها اعداديه. اعداديه؟ وصلك الحاجات دي؟ ايوه، بس خبره، ده بقى لها 6 سنين واقفه في الصيدليه. 6 سنين؟ ايوه. لا دي مش معاها اعداديه، دي ما حصلتش محو اميه. ليه بس؟ كلها حاجات للبرد وللسخونيه وللكحه. ليه انا مش تعبان ليه؟ لا، انت تعبان بس بتعافر. بايه؟ بتعافر. بعافر في ايه؟ بتعافر في العين. الله يبارك لك. انا ايه؟ اعملي لي بس كوبايه ينسون وانام واصحى ان شاء الله فايق وحلو ان شاء الله. بتعمل زي العيال، انت خايف من الابر. خايف؟ انت خايف من الابر. ايه بقى اللي خايف منه؟ وبعدين انت عامل زي شركه الدبوس، هي انت فاكرها هتوجعك مش هتوجعك. بعدين ايه ده؟ ده ايه ده؟ ده ايه ده؟ ده انا حاسس ان ده عصير مش دواء ده. لا ده بس دي مضاد حيوي. ده ايه ده؟ برتقال ده ولا ايه؟ اما برتقال مفيد، ده فيتامين سي عشان البرد. فيتامين سي؟ للبرد. وده سفن صح؟ ده للمعده. انت بتهرج على فكره، بتهرج. امال ايه يعني اقول لك ايه؟ لا دي عادي، كان امبول ومحلول. يلا. امبول؟ امبول ايه؟ كان بودره وتحلي بميه يا عمي. يا ست انا مش تعبان يا عمي. لا انت تعبان. يلا. هو انت بتعرفي تدي ابر اصلا؟ على اساس يا اخويا اللي بيدوا ابر كلهم اتولدوا نفسهم بيعرفوا يدوا. اتعلموا واتعودوا. تتعلمي وتتعودي فيا؟ عادي يعني، مره تصيب ومره تخيب. ده هتخيب مش هتصيب. لا ده هتبقى سهله، بس بدي ايدك. سهله ايه؟ يا عم ايدك اديها لك في العين. انت ايه مفهومك عن الابر؟ اولا ده مضاد حيوي زي ما انت بتقولي على كلامك. فالمضاد الحيوي بيتاخد عضل مش وريد. طب يلا هات اديهولك في هات ايه؟ اوعي بس. اديهولك في العضل، اصبر بس. قسما بالله اللي هيقرب لها هشيله من على وش الارض شيء. سيبيني. هتاخد الابره. سيبيني. هتاخد